الآن معنا من تل أبيب مردخاي كيدار من قسم الدراسات العربية في جامعة بار إيلان. سيد مردخاي، هذا القرار هل هو دق مزيد من الأسافين في نعش المفاوضات الفلسطينية الإسرائيلية؟ أنا حقيقة لا أفهم هذا الكلام. هل على إسرائيل أن تبحث عن إذن من أين في العالم؟ هذه عاصمتنا منذ 3000 عام، وكنا هناك عندما كان آباؤكم يشربون الخمر ويئدون البنات ويعبدون العزى واللات والمنات، فلماذا علينا أن نتكلم عن هذا الشيء؟ هذه هي مدينتنا من 3000 عام وإلى أبد الآبدين. يا أخي إذا كنت تريد عفوا سيد مردخاي، عفوا إذا كنت تريد أن تتحدث عن التاريخ أيضا نحن نتحدث عن القرآن. لا يمكن لك أن تلغي القدس من القرآن. أرجوك أن تبتعد عن الألفاظ التي تسيء للعرب والمسلمين رجاء لنبقى في موضوعنا لو سمحت. الآن هذا القرار ألا يتعارض؟ لم يرد ذكر القدس في القرآن. سبحان الذي أسرى بعبده. ذكر القدس لم يرد في القرآن طيب ولو مرة واحدة. يا سيدي لنتحدث بالسياسة. عفوا لنتحدث بالسياسة. الجزيرة لنتحدث بالسياسة لو سمحت. أوكي. القدس خارج المفاوضات، القدس لليهود نكتة. لا يمكن الكلام عن القدس بأي شكل من الأشكال، وأنتم تعيدون هذه القضية مرة بتلو الأخرى. عن المستوطنات يا سيد مردخاي، المستوطنات يعني نحن نتكلم عن شقق، يا أخي نحن نتكلم عن شقق جديدة داخل مدينة القدس. أنت تتحدث عفوا سيد مردخاي تتحدث عن بناء حوالي 1000 وحدة، وكان هناك قرار بإقامة 10,000 وحدة، وتم وقف هذا القرار، والآن تتم عملية تسريبات من تحت الطاولة 1000 2000 3. يعني القدس ربما ستشمل الضفة الغربية بعد ذلك، أليس كذلك؟ يا أخي إسرائيل لا تعد الشقق التي تقيمها قطر في شبه جزيرة قطر، فما شأن لكم بالقدس؟ القدس مدينتنا إلى أبد الأبدين، ولا شأن لا للجزيرة ولا لأحد في مدينة القدس. نقطة. هي مدينة لليهود فقط، ليس لأحد أي شأن بمدينة القدس. يعني هل تريد أن تقول بأن كلامك هذا يعني بأن المفاوضات التي تتم بين الفلسطينيين والإسرائيليين تتم بناء على الأمر الواقع الذي تتحدث به الآن يا سيد مردخاي كيدار؟ يا أخي أنا أدعوك للقدس لتشوف بأم عينك كيف القدس أصبحت مدينة زاهرة بعد أن كانت خاربة تحت أيدي العرب حتى 67. نحن بنينا هذه المدينة من جديد، وهي الآن مفتوحة للمسيحيين وللمسلمين ولليهود على حد سواء، كما لم تكن أبدا تحت سيطرة الإسلام، لأن الإسلام أقصى اليهود من القدس والمسيحيين أيضا. طيب بعض أنا أريدك أن تعطيني جوابا. تعطيني جوابا. يعني لماذا كلما كانت هناك مفاوضات فلسطينية إسرائيلية تتحدثون عن الاستيطان وتصدرون قرارات بالاستيطان، مزيد من قضم الأرض، مزيد من تهويد الأراضي الفلسطينية، وبالتالي قتل مقومات قيام أي دولة فلسطينية في المستقبل، أليس كذلك؟ هناك حتى اليوم ولا حرج هناك دولتان فلسطينيتان، دولة في غزة ودولة إن شاء الله ستقوم على الضفة الغربية. وإذا استمر الفلسطينيون في هذا السلوك وعدم الجدية في المفاوضات، ستكون هناك دولة في الخليل، ودولة في رام الله، ودولة في نابلس، ودولة في حسب المواصفات التي تتحدثون، حسب المواصفات التي تضعتها إسرائيل، ولكن القرارات الدولية مخالفة لكل ما تقول به يا سيد مردخاي. القدس الشرقية محتلة. الكل يعرف بذلك. الضفة الغربية ليست تابعة لأي دولة في العالم، لأن ليس في هذه المنطقة أي سيادة لأي دولة، مثل أنتاركتيكا في الجنوب. ليس الأردن كانت محتلة لهذه الأرض. ليس في الضفة الغربية أي سيادة لأي دولة
بخلاف الجولان، بخلاف جزيرة سيناء، بخلاف أجزاء أخرى. الضفة الغربية ليس عليها أي سيادة لأي دولة في العالم، ولذلك لا يمكن لأحد أن يكون بأن هذه هي منطقة محتلة. من أي دولة احتلت هذه المنطقة؟ الأردن كانت محتلة حتى 67، واليوم إسرائيل أيضا هي تحت سيطرة إسرائيل. هذه المنطقة لا تتبع لأي دولة في العالم، ولذلك نحن نتمكن من أن نقيم عليها ما نشاء. مردخاي كدار، قسم الدراسات العربية، جامعة بار إيلان، تل أبيب.